السلام عليكم les BCF، j'espère راكم bien. اشرف is back. واش راه صاير يا خوتي؟ غبت 15 يوم وليت لقيت الناس كامل تهدر وتقول بلي les Africains راهم ناويين يحتلوا المغرب العربي، الجزائر والمغرب وزيد تونس. كيفاش هذه les Africains اللي كانوا يجوا يحوسوا على صداقه يستعمرونا حنايا؟ لا، impossible. mais كي دخلت يا خوتي شفت لقيت بلي الحكاية صح كاين منها. Alors اليوم جيت نحكي لكم على هذا الاستعمار اللي راهم يحكوا عليه زعما واش راهم يحوسوا. قبل ما نبداو هبط تحت عزيزي المشاهد، دير j'aime لهاد la vidéo، بارطاجيه مع كامل صحابك، وإلا كنت جديد وراك تشوف فينا abonner، فعل الجرس باش يوصلك غير جديد. هيا ما نطولش عليكم بزاف، نبداها. الحكاية كامل بدات من نهار فرنسا دخلت على مالي والنيجر وصارت عندهم حرب. اي الشعب تاعهم باش يهرب من الحرب هذيك جاو للجزائر وتونس و même المغرب. وبينما مادام حنا رانا مسلمين ومعروفين بالمواقف تاعنا جهة الافارقة، فتحنا لهم الحدود وخليناهم يدخلوا باش يستقروا حتى تحبس الحرب ويعاودوا يولوا. mais هما مرقوها، من هذاك النهار حلفوا لا يرجعوا لبلادهم. معليش يا سيدي، بقاو هنايا وكبروا معانا ولاو معروفين باسم صداقه. صداقه بالعربية كلاونا كامل الصرف، وين تروح يتبعوك في ال train. سألونا يا اخوان، انا صوري كحال، انا صوري في الجول. في الزنقة. نافيغي. وش معناتها تنافيغي؟ صداقة صداقة. كم تكون في طريق تسوق يجوا عندك. يا عوني ديك الزينة قلبي تكره عمو. المهم لقاوها حاكمه وصاي، حتى جا النهار اللي ما على باليش شكون اللي عمر لهم راسهم وقال لهم نوضوا ديروا مظاهرات وخرجوا تاع شمال افريقيا من بلادهم. ما فهمتش انا شكون اللي خدمها لهم، وبانت تكون كاش منظمة حشاوها لهم بتيبانا خبز داروا علينا، parce que الافارقة هكا دايرين، يقول لك على جال كرشو يخلي عرشو. المهم شفناهم ناضوا في تونس وصدموا عليهم، تحسب ياجوج وماجوج عاودوا خرجوا. و même في المغرب ناضوا كسروا وقيسوا بالحجر، تعدوا على الغاشي وداروا بزاف صوالح حيانين. واش الحبيب ها ايوا. وزادوا ناضوا في الجزائر. مهبول انت يا صداقه، يجي يستعمرني تحوسوا نديروا لهم كيما كانوا يديروا للزنوج بكري. اصلا هما اصلا كي بداو يهضروا ما جبدوش اسم الجزائر على لسانهم. Comprenez que la Mauritanie est noire, la Tunisie est noire, le Maroc est noir, la Libye est noire. Nous appelons notre peuple à la reconquête. شفت كيفاش مع les Algériens ما كاش اللعب، ولا يقول لك مادام تونس صغيرة والمروك صغيرة ثاني نبداو بهم هما الاولى، كي نستعمروهم نتحاماو في الجزائر. يا طبطب هذيك في المنام. اصلا كي تقول تونس قول الجزائر، تسمى ما كاش كيفاش يدناو لتونس والجزائر في ظهرهم. وبالنسبة للمروك هذوك حرشوا عليهم غير الشفاره تاعهم يقضيو لهم مصلحة. وانا ما فهمتش الخير كاع اللي درناه فيهم، المساعدات اللي مديناهم لهم في الاخر داروا علينا وراهم ناويين يحاوزونا. بلا مليون صاي نقطعوا عليهم الماكلة ونخلوهم يموتوا بالمجاعات، على خاطر ماهوش تاع خير. قال لك حنا هما السكان الاصليين تاع شمال افريقيا وانتوما جيتوا من اسيا. Ils sont dans nos sols. L'Afrique a toujours été que noire. S'ils ne veulent pas rester dans nos sols, ils n'ont qu'à retourner chez eux là-bas, chez leurs aïeux là-bas, en Arabie Saoudite. Parce que là-bas, là, en Afrique, là, que ça leur plaise ou pas, là, c'est le sol de nos ancêtres. صح يا سيدي صح، راكم تمعنوا على العرب. هيا وكي نولوا حنايا لاسيا ونولوا للسعودية كيما راكم تقولوا نتوما، القبائل وين يروحوا؟ إيه تسمى هذه هي ويسلكوا لها غير تاع الصحراء. ومادام راكم تقولوا العرب يخرجوا من افريقيا، يعني راكم تحاوزوا في المسلمين، والاسلام هو الاول اللي دافع على اصحاب البشرة السوداء، قبل هذا نيلسون مانديلا ومارتن لوثر كينغ. mais نتوما تستاهلوا العنصرية، اللي يرجعوا يعذبوكم كيما كانوا يعذبوكم الامريكان بكري ويبيعوكم في الدلالة. إيه هكا باش ترباو وهما يعرفوا واش يحقروا. هاي لكم جنوب افريقيا اللي نص سكانها بيوضة، علاش ما حاوزوهمش؟ parce que هذوك بريطانيين وحنايا عرب. يا الكحلوشه المقطعة. اصلا les Africains حياتهم كاملة مستعمرين، كيفاش راك حابهم يستعمرونا حنايا؟ نتوما بلا ما نطلقوا عليكم الجيش ولا الامن، نقطعوا عليكم غير دراهم الصداقة نقتلوكم بالشر. وقال لك زعما راهم بداو يخطوا كيفاش يستعمرونا، ومن بين هذه الخطط اللي داروهم ما سمعوا حبيبنا هذا واش قال. Tu prends une Marocaine, elle se marie avec un Sénégalais, fait des enfants métis. Ils ont une fille ensemble, elle s'appelle Sabrina, elle est métisse. Demain, cette fille métisse, Sabrina, fait des enfants avec un noir, le Maghreb disparaît. fait des enfants avec un homme noir, l'enfant, il ressort comment? Il ressort noir. Il ne ressort plus blanc et en plus il ne ressort même plus métis. لا غير تخمم ياه، mais انا jamais شفت واحد عنده خطه يحتل بها العدو يروح يكشفها قدامه. إيه الله غالب، واش يجيك من واحد افريقي jamais قرا، حياته كاملة ويلعب مع الضبوعه، حابو يجي يحتل لك بلاد، والله غير يغيظ مساكن. والحاجة اللي حيرتني هي هاد les Africains كيفاش دخلوا لتونس والمغرب، ماشي واحد ولا زوج اللي قال ما تشوفهمش، surtout تونس دخلوا بال complet من الحدود. الجيش هذا وين راه؟ normalement عند الدخلة يديروا لهم demi-tour. معليش يا سيدي، ويحوسوا يخرجونا حنايا. والمصريين علاش ما هضروش عليهم ثاني؟ اصلا المصريين راهم مكوفين رواحهم، داروا كيما ذاك اللي قال اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. انا نقول خوتي الافارقة ريحوا عاقلين، راكم رايحين تدخلوا في حيط بهذه العقليه. حنا على بالنا بلي دمكم خفيف وتحبوا تقصروه، قولونا بلي caméra cachée وحبسوا علينا اللعب الصامت هذا. إيه خوتي، راكم تيماجينيو زعما لو كان يستعمرونا الافارقة، تقلب الحكاية نولوا حنا اللي نقولوا صداقه وهما يتحرشوا بينا في الزنقه. إيه كان غير جات هكاك، هادو راهم حابين يحاوزونا ينفونا direct. طبق، لا لا ماشي تروح، طبق، روح طبق طبق، امشي امشي، روح امشي امشي روح. ثاني حيتبدلوا بزاف صوالح كيما قناة شروق تيفي في 2040، هي باينة قال les journalistes راح يروحوا، mais يبقى journaliste واحد هو السيدة الكأس. وهذا قال لك انا عام 2030 نسبغ في روحي باه ما يحوزونيش الكحالش من الجزائر. هذه هي الطريقة الوحيدة باش نسلكو، parce que لو كان يحتلونا راح نولو شغل في ادغال افريقيا. ملكة جمال تونس هذا العام، تونس مساكن déjà احتلوها، هي فيها غير شوي، تسمى كان يسدو يصدموا شوية برك يمحوها من الخريطة. تيزي وزو في 2030. لا لا خوتي ماشي القبائل، لا لا، هذه للناس اللي حابين يتزوجوا بقبائلية، هام ليكم صحتكم. حنا قناتيك في 2022 كنا في المستوى العالي، إلا ما متونيش تقسو مصطفى كوليبالي. هاي شكون عرفوا هاد البنادم؟ هي باينة les Algériens ولا غير صح راسها. déjà في 2018 دايرين post في الفيسبوك قال لك تقارير عن استغلال المهاجرين الافارقة كعبيد. خلي يرحم بابك، هذا الشعب راك حاب تستعمره ولا غير تباصيو؟ حنا نقولوا ربي يسترنا ويهنينا من الاشكال هذه اللي تبلينا بها. المهم خوتي، هنا نكونوا لحقنا la fin تاع هذا la vidéo. الا كنت تحب les clashs والفيديوهات تاع الضحك، روح abonner في الانستغرام تاعي، راني toujours ثماك actif وجديد راه بقوه. انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وسلام. عليك يا عوني ديك الزين قلبي تكره عمو وش عليك.